عليكم. عندنا المقبرة سالات، دخلت عندنا فايت ما لقينا فين ندفنوا. عمرات. عمرات، ما لقينا فين ندفنوا. مات واحد السيد وما لقينا فين ندفنوا. الله اكبر. وجينا لواحد المقبرة كيقولوا لها سيدي عمر، قديمة اكثر من 300، اكثر تقريبا من 300 عام. بغينا نعاودوا عليها، كنطلبوا الا كاين شي محسن اللي يعاوننا، ولا كاين شي محسن اللي يدير الاجر ديالو في سبيل الله، الله يجازيه بخير. اشنو خصكم نتوما دابا السي الزراري؟ خصنا شي بلاد حداها ولا شي شي بلاد حداها، وخصنا grillage، وخصنا شي بيت نبنيو شي بيت، وخصنا بزاف د ما المسائل. كرهتوش شي البير هنا على حساب وخصنا شي بير على حساب الماء. البيت على حساب الروضه. البيت على حساب الروضه، ولا دار شي حاجة في سبيل الله، الله يجازيكم بخير. ايوا هذا نداء هذا المحسنين. نداء. اليوم راه جينا جبنا المهندس، دورنا ديك البقعه، حنا كندوروا ليها. جا حتى هو ساهم بداك الشيء علاش قاد، عاوناه بداك الشيء علاش قدينا. الله يجازيه بخير، والله يجازيه بخير المحسنين. اللهم السلام عليكم.